كان هل هو كان يقري 2000 طالب؟ هو كان مدرس عندكم، هو سيتكلم لما يأتي. ولكن هو نفسه اعترف عنه ما هو مكمل البكالوريا، وهو يعرف عنه انه يجفم جبر اساتذه متخرجين من كوبا ومتخرجين من الجزائر ومتخرجين من ليبيا سابقوا. هل المدرسه فيها 2000 طالب كان يقرأها كامله محمد هذا ولا احمد فهد؟ طبعا لا، كان استاذ عادي كلا اساتذه ثانيه، كان وحدين امتن منه فمتياي متخرجين من الجامعات، فهمت؟ حق قرا كيف عديد من الموريتانيين هم اللي جاوا فمتيا وقراوا، وكانوا وحدين مقاتلين ولكن هم صحراويين من اصول صحراويه، فهمت؟ هذا طيب. ما يتعلق بالجنسيه، الجنسيه اعطت صنفين من الصحراويين اللي كانوا اصلا موريتان وانضموا على الجبهه وفي النهايه رجعوا، ولا الصحراويين اللي كانوا يسكنوا في اقليم واد الذهب، وانت تعرف عن اقليم واد الذهب قرضته موريتان مدتها 3 سنوات ورجعوا عاد بالحق هم اللي بامكان تقابضتهم الاداره الموريتانيه. هذا هو. شكرا لك يا اخي المنتصر. اعطينا حق الرد من فضلك. شوف تفضل هو لك تفضل. شكرا. المهم انه انا لست مرتزق ولا ادافع عن اي دوله، ولا اعتقد ان المغرب في حاجه للدفاع عني. انا المغرب بلد فيه الكثير من البشر ما شاء الله، فانت عميل للمخزن انت. ولكني انا لا انكر الحقائق. انا تكلمت على حقائق مدعومه بالادله. انا ذكرت شخصيات كانت اعضاء في الحكومه الموريتانيه، ذكرت مثلا سفير موريتانيا في نيويورك احمد بابا ولا احمد مسكه، وهو كاتب، وهو انفصل عن الحكومه بعد ذلك وانضم لجبهه البوليساريو، وهو كاتب دستور الجمهوريه العربيه الصحراويه. سجل يا اخي محمد يا الامير، سجل هذه الاسماء لم تعلق عليها الامير. سجل. اذا كان احمد بابا ولا احمد انا ساسجلها. سفير موريتانيا في نيويورك احمد بابا ولا احمد مسكه، وهو انفصل بعد الحرب اللي وقعت 75 بعد اتفاقيه مدريد، وانضم للجزائر وهو موريتاني. انضم لجبهه البوليساريو، وهو كاتب دستور الجمهوريه العربيه الصحراويه. نعم، وكاتب في تندوف، وهو كاتب الدستور هو. نعم، وكاتب دستور الجمهوريه العربيه الصحراويه، وكان يحارب بلده. اكتب عندك محمد خونه ولا هيداله، هو انقلاب 78 وكان في الجيش الموريتاني، وشهاده الموريتانيين اللي ما زالوا عايشين اليوم بودكاستات اللي يسجلوا. كان يشرب الشاي مع هيداله هو نفسه السفير في نيويورك ولا واحد ثاني؟ لا واحد ثاني، ذاك خليه ولا احمد مسكي. اوكي، وهذا ولد هيداله كان في الدوله الموريتانيه، كان في الانقلاب اللي قايده محمد المصطفى والسالك 1978. انقلبوا على المختار ولداده واصبحوا موالين للجزائر وللبوليساريو. هو صاحب الاعتراف بالجمهوريه العربيه الصحراويه، وكانوا الموريتانيين يعذبون في المخيم، وفي نفس السنه هو اعترف بهم كجمهوريه، لم يرد. واتهموا موريتانيا بانها اتبعوا انها تمول شبكه، قال لهم الشبكه الموريتانيه الفرنسيه الجوسسه والتخريب، ولم يرد عليهم، رد عليهم باعتراف بالجمهوريه العربيه الصحراويه. ثانيا كان في المخيم يشرب الشاي، وكانوا الموريتانيين السجناء الموريتانيين معتقلتهم للبوليساريو، وكانوا من ينظفون المكان الذي يعيش فيه. هذا بشهادات من البوليساريو ومن الضباط الموريتانيين اللي كانت معتقلتهم البوليساريو. وارد ناشطه حقوقيه صحراويه وموريتانيه، ابوها موريتاني وضابط في الجيش الموريتاني، انشق وانضم للبوليساريو واستلم سيارات من الجيش الموريتاني للبوليساريو والمخيم. نعم، هذه ادله. احنا الصحافي اللي تم اعتقاله وتم سحب رخصته موقع اسمه تقدمي 2025 تم سحب رخصته مجرد انه انتقد الجزائر وتمت محاكمته. هذا احنا نتكلموا على شيء موجود بالادله. بما يخص انا لا ادافع عن البوليساريو، لاني انا لست مصاب بمتلازمه ستوكهولم. انا لا ادافع عن الجلاد. الموريتانيين تعرضوا المدنيين الموريتانيين الكثير من التعذيب والقتل. المدنيين الموريتانيين ليسوا العسكريين الموريتانيين، فهمت؟ وما يخص بجبهه البوليساريو ليسوا لهم الحق في دوله. نحن ليس ضدهم كاشخاص او كصحراويين، لكن ليس ما عندهم الحق في دوله. واستقلت الجزائر ضعف موريتانيا واخترقته. الان مجنس فيه الكثير من الناس، مجنس له يتكلم معك وله بطاقه موريتانيه وهو موريتاني معك وعنده الحق في التصويت وفي كل شيء، لكنه هو في الاصل بوليساريو، يعني هو عنده نفس الفكر البوليساريو، فهمت؟ وفيهم صحافه وفيهم والي وعمده بلديه نواديبو. عمدة بلدية نواديبو يتعالج في الجزائر. لماذا عمدة بلدية نواديبو وهي بلدية العاصمة الاقتصادية تعالج في دولة أجنبية ويؤخذ بيان يشكر في الجزائر؟ لماذا؟ تعرف الآن وأنت تتحدث كان واحد موريتاني كان سيلقي بي إلى التهلكة، يقول لي تعال زور موريتانيا، وأنت تقول أن موريتانيا مخترقة بالجزائريين. يمكن أنا لو كنت رحت فيها، والله العظيم أنا كنت معروض في نواديبو، أجي على نواديبو والله كان ممكن يودوني في 60 داهية. صح. شوف، الرئيس إبراهيم قاري عندما يقرر زيارة موريتانيا يتم التنسيق عبر السفارة الجزائرية
لأن لا توجد سفارة للجمهورية العربية الصحراوية. ولكن الغريب في الأمر أن الجالية اللاجئين أحيانا لاجئين وأحيانا أصحاب دولة جمهورية عربية صحراوية ليس لهم أي إجراءات، يدخلوا موريتانيا كما شاءوا، حتى لا يوجد معبر رسمي يعني معترف به، لأنها هي أصلا ذيك أرض الجزائر، ولم يكن لنا معبر مع الجزائر إلى 2022. أمن البوليساريو لهم نفوذ عبر الجزائر، عبر السفارة الجزائرية، وورقة ضغط أيضا في نفس الوقت وتستخدمها الجزائر ضد موريتانيا. بالتالي سيادة البلد مرهونة بالجمهورية العربية الصحراوية، هذه الحقيقة يعني. طيب دعني أسمع محمد فال وأن تبقى. تفضل يا أخي محمد فال. أريدك أنت جيت والله جابك. البارحة أنت ذكرت لي عدة استفزازات وتجاوزات من رؤساء جزائريين على موريتانيا وعلى رؤساء موريتانيا، لدرجة أنك ذكرت رئيسا جزائريا وصف رئيسا موريتانيا أكرمكم الله بالحمار. ممكن تعيد هذا الأمور عشان يرد عليك الأمير ويرد عليك بعض الذين سينتقدون هذا الأمر؟ المداخلة دي البارحة أريدك أن تعيدها نصا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لك وتحياتي الشباب كلهم، وأنا مسرور لأني انضميت إلى لائحة من الشباب الموريتانيين الذين أعزهم وأفتخر بهم. فيما يتعلق بموضوع النقاش، أعتقد أنه كان العلاقات الموريتانية الصحراوية أو علاقات موريتان مع البوليساريو، هل هم أصدقاء أم أعداء؟ وأنا أقول في هذه النقطة باختصار شديد أنه لو كنا نتحدث عن الجانب الشعبي، الجانب الاجتماعي، نحن لسنا أصدقاء بل أشقاء، بل أكثر من أصدقاء. أنتم ومن؟ نحن والصحراويون إذا تحدثنا على المستوى عرقيا دم ورحم. تماما. إذا تحدثنا إذن على المستوى الشعبي فنحن لسنا أصدقاء بل إننا أشقاء. على المستوى الرسمي، وحينما أقول على المستوى الرسمي يعني الحكام في موريتانيا وقيادة البوليساريو، في الحقيقة لا توجد صداقة ولكن توجد عداوة مقننة. ومن طرف واحد. سأشرح. البوليساريو بنت عقيدتها على مجموعة من الركائز. أول ركيزة أعتبرها أول ركيزة وهي الحقد والتعالي والنظرة الدونية لكل ما هو موريتاني. طبعا من الجزائر؟ أنا أتحدث الآن عن البوليساريو باعتبار على أنه موضوع نقاشكم كان حول علاقة موريتانيا بالبوليساريو، وسأتي لموضوع الجزائر. أيوة، عيد العبارة الأخيرة هذه اللي قلتها. مبني